الو. الو، السلام عليكم. السلام عليكم سيدي، كي داير استاذ، لاباس؟ الله يسلمك، بارك الله فيك. Ça va، كلشي مزيان؟ الحمد لله. شكرا بزاف سيدي. كيتكلم معك سي انس بناني، المدير ديال البنكه ديالك استاذ. نعم. كيتكلم معك سي انس بناني، المدير ديال البنكه ديالك سيدي. إينا بنكة؟ La Banque Populaire. ها؟ La Banque Populaire. اخويا، ما عنديش انا ال compte في ال Banque Populaire. متاكد انت ما عندك حتى شي حساب في البنكه؟ لا. صافي، يعني ال compte اللي عندك في هاد النمرة هادي نسدوه؟ ما عندي انا النمرة. الا عندك شي compte غير سدها. لا، متاكد، يعني باش انت كتحمل المسؤوليه، باش هاد ال compte اللي عندنا في هاد النمرة هادي نسدوه ملي ماشي ديالك. سدوها سيدي، راه انا ما عندي compte في البنك الشعبي. صافي سيدي، شكرا. يعني بلا باش غدا ولا بعد غدا بلا ما تجي عندنا البوسطه تقول لك اودي ديتو لي الحساب ديالي في البوسطه. واش البوسطه ولا البنك الشعبي؟ البوسطه، بريد بنك. واشنو كاين دابا؟ الو. دابا استاذ، انت ما عندكش ال compte في البوسطه؟ عندي ال compte في البوسطه. ايوا علاش كتقول لك؟ وانت قلت لي الشعبي Populaire. لا، قلت لك البوسطه استاذ. لا، قلت لي الشعبي. La Poste استاذ، حنا كنهضروا معاك على حساب البوسطه، البريد. واخا سيدي، شنو المشكل؟ La carte guichet اللي عندك راه وقفناها لك اليوم. علاش؟ حيت استاذ، design القديم اللي كان عندنا في 2025 ما بقاش خدام، وقفناه باش غادي نطلقوا design جديد. يعني كاع les cartes guichet القدام ديال les clients ديالنا وقفناهم باش غادي نخرجوا وحدين جداد، صافي. صافي. دابا حاليا بخصوص انت استاذ، فوقاش يمكن لك تجي عندنا باش تاخذ la carte ديالك جديده؟ اش من وقت بغيتي انت؟ كيفاش من وقت بغيت انا؟ ايه، وقتاش ما بغيت ندوز انا، ماشي عندي مشكل. تجي عندنا اليوم، تجي عندنا اليوم. ايه. مرحبا. دابا حاليا تاكد لي من التاريخ ديال la carte guichet ديالك، الله يجازيك بخير، تفضل. كيفاش؟ تاكد لي من التاريخ ديال la carte guichet ديالك اللي عندك، تفضل. شوف اخويا، الا عندي انا مشكل غنمشي للبوسطه، انتوما شفاره انتوما. شفاره، صافي، غدا عندك تجي تبقى تشكى علينا في البوسطه. لا، ما غادي نشكاو على الشفاره، نعلط الله عليكم. السلام عليكم زهير، بخير هانيك؟ شي مزيان؟ لاباس عليك؟ صحتك مزيان؟ عيطت لك، بغيت نحضرك من واحد العصابة ديال القرصنة ديال les comptes، راه طايحين دابا على la base ديال البنك الشعبي وتيعيطوا على الناس. غادي يقول لك راه لا عيط لك، لا قدر الله، المهم circuler هذا ال message بعدا للاصدقاء ديالك. غادي يقول لك راه حنا درنا واحد la carte ديال 2026، داك la carte اللي عندك بغينا نبدلو لك، بغينا ندير لك واحد ديال 2026 فيه شي امتيازات اخرى مزيانه ليك، تخلص بها هذه، تخلص بها هذه، ممكن تاخذ منه avance من هذه، المهم شي امتيازات. حنا في طور يعني التنهيئ في هذه المسائل، واش انت d'accord ولا ماشي d'accord؟ اول حاجة تيبداوك بعدا يقول لك واش يجوك les messages ديالك في la boîte ديالك، واش هادي، واش داكشي مزيان، امور هانيه. donc راه درنا واحد تندير واحد غندير واحد التغيير في هذوك les cartes monétiques، راه بغينا نبدلوا لك la carte بين هادي. المهم تيعطيك واحد تي commercialiser لك هذيك les avantages ديال هذيك la carte. شوية تيقول لك والله يرحم والديك، عطيني على la carte ديالك باش تبدا وباش تكمل، فهمتي؟ شوية تيقول لك واعطيني واحد الكود، واحد المرة راه كاينه في اللور ديال la carte الاخر، عطيها لي ليزي. Une fois تعطي هذوك المسائل تيدخل تيدير les opérations في ال compte ديالك. راه الناس مساكن كاين اللي هزوا لي يعني le solde كامل، كاين اللي هزوا لي ال salaire، كاين اللي هزوا لي، المهم faites attention. En général اي واحد عيط لك قال لك راه البنكه ديالك ولا داكشي، قطع عليه، يقول لي ما تندوز عندكم. يلا faites circuler هاد ال message على الاخوان كاع اللي عندهم les comptes في البنك الشعبي، راه نايضه قرباله. اخواني اخواتي، كما تلاحظوا، على الاقل هاد السيد هذا بعد كاين عاق بهم، ولكن كاينين بزاف ديال الناس للاسف تيتعرضوا لهاد عملية النصب والاحتيال يوميا. كما شفتوا واحد الفيديو كان تلاح البارح ديال CIH، على اساس ان واحد السيدة مشات لها 5 المليون من ال compte bancaire ديالها. ان نتفاجأ ان اليوم خرجت يعني la banque CIH خرجت بواحد يعني تدوينه على الفيسبوك تتقول على ان هذيك السيدة ماشي مشات لها الفلوس من ال compte bancaire ديالها يعني بسبب البنكه CIH، وانما هذيك السيدة عطات المعطيات ديال البطاقة ديالها، سواء البطاقة ديال البنكه ولا كذلك الكود اللي تيكون اللور ولا الكود اللي تيكون القدام، عطاتو لشي اشخاص وهما اللي استعملوه باش انهم خداو لها هذوك الفلوس. وهذا الشيء تيوقع حاليا بزاف. لهذا اخواني اخواتي، ردوا بالكم وحاولوا انكم تنصحوا الناس اللي كبار في السن. مثلا الناس دابا اللي عندهم الدعم، تياخذ لك 500 درهم ديال الدعم، لدرجة انه تيعيط ليه واحد تيقول لي راه تزادتك واحد غير 100 درهم ولا 200 درهم، الا طلب منه اي معلومة تيعطيها ليه. خصوصا الناس الكبار اللي ما فاهمينش في هاد الامور ديال انه كاين عملية النصب والاحتيال في هاد الامور هذه ديال. ديال البنكه. كاين اللي تيقول ان la carte ديال البنكه واخا نعطيهم الارقام القداميه ولا الارقام اللورانيه راه ما يديروا بها والو، لانه ما فاهمش للاسف. وهذا الشيء وقع بزاف ديال الناس، فالواحد يرد بالو. عملية النصب والاحتيال ولاو تيوقعوا بزاف بمجرد اننا داخلين في عالم التكنولوجيا، عالم التطور، فكذلك العمليات النصب والاحتيال فتلقاوها كثيرة بزاف. ونعطيكم بعض العمليات ديال النصب والاحتيال توقع للناس. اولا كاين واحد تيعيطوا عليه تيقولوا ليه على حنا صندوق الضمان الاجتماعي، واننا ربحتي واحد الهبة ملكية من طرف جلاله الملك نصره الله بمناسبة الشفاء ديالو، دابا خص تعطينا الارقام اللي كاين قدام ديال البطاقة والارقام اللي اللور باش انا نصيفط هذيك الهبة وكذا بحال هكا. ولا انه كاينين الناس اللي تيقولوا لهم سيروا جيبوا لنا يعني des recharges بالقيمة ديال 500 درهم او 400 درهم او 300 درهم وصيفط لنا ديك ال code recharge. فالواحد يرد بالو هذا الامر هذا. كاين كذلك واحد عملية نصب الاحتيالي ولاو دابا كذلك في les malls، يعني فاش نهضروا على les malls يعني البلايص اللي فيهم مثلا يعني اسواق الكبرى، وكذلك البلاصة تكون فيهم قهاوي، تيجي عندك واحد اللي لابس هو مزيان، يعني لابس واحد costume ولا لابس واحد اللبسه اللي هي classe، تتبين على ان السيد classe، وتا الطريقة ديال الهضرة ديالو تيحاول انه يلوك فيها باش يبين على انه ماشي من المغرب وانه من الجالية المغربية المقيمه بالخارج، وانه جا فقط للمغرب باش انه في سياحة او لامر من الامور. تيجي عندك تيقول لك انايا بغيت نتيري فلوس من هذا ال guichet، هذا الكاب هذا، وما بغيتش يشريو ليا منه، واش كاين فيه شي مشكل؟ بطبيعة الحال بما اننا حنا مغاربة عز عندنا اننا نديروا الخير، عز عندنا اننا نشرحوا لاي واحد جا عندنا بغى شي معلومات نحاولوا ان نوصلوها ليه بطبيعة الحال. فتتقول ليه ربما يكون فيه مشكل، زيد سول في البنك. هو تيستغل الظرفية هذه ويقول لك انا راه واقف على الفلوس وهذه ودابا عندي مشكل في ال compte bancaire ديالي، واش انت عندك نفس البنكه X ولا Y؟ تقدر تكون عندك نفس البنكه وتقدر تكون ما تكونش عندك نفس البنكه. الا كان عندك نفس البنكه تيستغلها، واخا ما تكونش عندك نفس البنكه تيقول لك واش ممكن انك تصيفط ليا virement يعني من ال compte bancaire ديالك ال compte ديالي، ونصيفط لك كذلك انا الفلوس باش انا نقدر نتيري هذوك الفلوس. كيفاش يديروا هما؟ تجي انت تقول لي كيفاش غندير معاك؟ يقول لك صيفط لي الفلوس عن طريق mandat exprès كمثال، وانا هذوك الفلوس صيفطتو ليا نعاود صيفطو لك virement باش يبانوا في ال compte bancaire ديالك، لانه وقيلا ال GAB راه فيه شي مشكل باش انا نقدر نتيري في شي GAB واحد اخر، يعني شي guichet واحد اخر. انت بحسن النية تتقول هانيه ماشي مشكل بما ان السيد واقف وهذه واللي تيزيد انه جاي يشجعك ان السيد مثلا تعطيني انت 400 درهم 500 درهم، تيقول لك انا نفيرسي لك 1000 درهم ولا نفيرسي لك مثلا 800 درهم او 900 درهم، تزيدك واحد 200 درهم ديال زعما كاين لانك درتي مع هذاك le geste. غير هو الواحد يرد بالو، انا ما نصيفط ليه في mandat exprès ولا ما نفيرسي ليه ولا شي حاجة حتى تبان الفلوس في ال compte bancaire ديالي، حتى تبان الفلوس طالعه affichée في ال compte ديالي ب l'application اللي كاينه عندي. فالعملية ديال النصب والاحتيال فولاو كثار بزاف. كذلك كاينين الناس اللي تيجيو قدام ال guichet وتيقول لك اجي تيري ليا لانني ما تنعرفش نتيري، هو راه تيعرف يتيري، ولكن هذيك la carte تكون ماشي ديالو، ربما la carte ديال مرتو، ربما المراة تكون la carte ديال راجلها، ومجموعة من الامور بحال هكا. علاش؟ باش انه هذاك الراجل الا جا البنكه ودار شكاية والبنكه رجعوا يعني التسجيلات اللي كاينين في الكاميرا، تيلقاو على انك انت اللي تيريتي في هذيك la banque. فبالتالي هنا ملي تيشدوك تيقول لك راه انت اللي خدمتي هاد la carte هادي، تقول لهم انا راه السيدة اللي قالت لي، وهادي فين هي هاد السيدة اللي قالت لك؟ فالواحد يرد بالو، راه الخير واحد يديرو ماشي مشكل، ولكن صراحة الخير في هذه الوقيته ولا صعيب جدا، خصوصا في هذه الاونة الاخيرة اللي نشوفوا عمليات ديال النصب والاحتيال كثيرة وعديده. اخواني اخواتي، اللي فايت وقع عليه هذا المشكل هذا يحطوا لنا في التعاليق للافاده، وكذلك الناس اللي باقي ما عارفين تحاولوا تبارطاجيو معاهم هذه المعلومة باش انهم يفيقوا. حنا في 2026 خاص الواحد يفيق، راه اشكاليات كبيرة تطرح حول هذا الموضوع. كذلك في التعليق قولوا لنا التجارب ديالكم حول هذا الشيء اللي وقع. الى هنا نهاية الفيديو، ما الى فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.